السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا كاملين مزيانين وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم هاد الخبيزات اللي معمرين بالكفتة، كيجيو لذاذ وخفاف في هاد الوقت، كينفعوا للخرجات او لوليداتكم المدرسة. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم كنتمنى تدعموني بلي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بالمشتركين جداد، كنقول لكم مرحبا بكم في عالم ابتسام. بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نبداو بالحشوة. اولا غادي نحتاجو في المقادير 400 غرام ديال الكفتة، وفي العطرية الملحة، خرقوم، سكينجبير، ابزار، وعندي هنايا الكمون والتحميرة، الزيت عادية والزيت الزيتون. عندي هنايا بصلة كبيرة مقطعة قطع صغيرة، وفلفل الوان احمر واخضر مقطعين حتى هما قطع صغيرة، وعندي الزيتون مقطع والقزبر ومعدنوس. كناخدو المقله كنوضعو فيها البصله وديك الفلفله، وكنضيفو زيت الزيتون وزيت المائده. دابا كنشحرو البصله مع الفلفله كيف كتشوفوا. حتى كتشحر ليا مزيان، وكنضيف الكفته دابا كنضيفو العطريه والقزبر ومعدنوس. دابا كنخليو الحشوه ديالنا حتى كتشرب كامله. كنضيفو الزيتون مقطع وكنخليه كنحركو مزيان، وصافي كتوجد معنا الحشوه. كنخليوها حتى كتبرد تماما. اذا دابا غادي نمروا باش نحضروا العجينه ديال الميني باغيت. عندي هنايا 5 ديال الكيسان ديال الدقيق بعبار عنبه، وعندي كاس ديال الحليب اللي نقصت منه شويه، وضفتو الخميره الفوريه، وضفت ليها معلقه كبيره ديال السكر وخليتها تتفاعل. كيف كتشوفوا هنايا بعد ما تفاعلت ليا الخميره والسكر كنضيفها للدقيق، وكنضيف نصف كاس ديال الزيت. هنايا اختياري اما زيت الزيتون او زيت عاديه. وكنضيف الحليب. هنايا كنجمع بالماء دافي، وضفت معلقه صغيره ديال الملحه. دابا كنعجنوها مزيان. هنايا العجينه بعد ما خليناها حتى تعجنات لينا مزيان ودلكناها، كنحصلوا عليها على هذا الشكل. كتكون شويه كتلصق في اليدين، تكون رطبه. دابا كنخليوها حتى كتخمر لينا مزيان. انا خليتها هنايا ساعه. بعد ما خلينا الحشوه ديالنا حتى بردت مزيان، وبعد ما خلينا العجينه حتى تضاعف الحجم ديالها، كتولي بحال هذا الشكل. خدات الوقت ديالها الكافي. انا هنايا خليتها ساعه كامله. دابا كنحيدوها كيف كتشوفوا كتجي رطبه زوينه بزاف. دابا كنشكلوا منها كويرات صغيورين بحال الحجم ديال المندارين. كنبقى مستمره حتى كنساليوهم كاملين، وكندوزو باش نعمروهم. كندهنوا شويه ديال الزيت باش ما يتلصقوا ليناش، وكنكملوا حتى كنساليوهم. هنايا خديت الكره الاولى كيف كتشوفوا
كنرشو شويه ديال الدقيق في سطح العمل، وكنبقاو نطلقوا الكره ديالنا على هذا الشكل. كنعمروه بالحشوه في الوسط، وكنديروا شويه ديال الفرomاج، اما بغيتو ديروا الفرomاج المحكوك او الموتزاريلا، لكم الاختيار. كيجيو بحال هذا الشكل. كناخذوا الكره الثانيه. كيف كتشوفوا دائما كنستعنوا بالدقيق باش ما تلصق ليناش العجينه، وكنعمرو في الوسط. طريقه سهله وما كتاخذ ليناش وقت كتير، وكيجيو هاد الخبيزات زوينين بزاف. كتجي عجينه اسفنجيه. هاد الخبيزات كيحماقوا عليهم الدراري الصغار. كنبقاو مستمرين حتى كنساليو الكميه ديالنا اللي عندنا. هاد الكميه هذه كتخرج يعني كميه معقوله. بعد ما عمرنا الميني باكيت، دابا كناخذ صفر بيضه، كنضيف ليها القليل من الصوجه، وكندهن بهم الخبيزات كيف كتشوفوا. كندهنوهم مزيان باش كياخذوا لينا الشكل زوين. وهنايا للتزيين زينوا نتوما كيف ما بغيتوا، لكم الاختيار، يا اما جنجلان يا اما تخليوهم هكا. انا هنايا زينتهم بالقليل من الخشخاش. دابا غادي ندخلهم للفرن على حرارة 180 درجة. هنايا كيف كتشوفوا النصف زينته بالجنجلان. هادو الكميه الثانيه ديال الميني باكيت. دابا غادي ندخلهم للفرن ونشوفوا الشكل ديالهم النهائي. بعد ما خرجنا الخبيزات ديالنا من الفرن، هذا هو الشكل ديالهم النهائي. غزالات ديالي هما الخبيزات او لي ميني باكيت اللي حضرت معكم اليوم. كيجيو غزالين وزوينين ومقطنين من الداخل، بعجينه اللي كتكون هشه، وبحشوه اللي لذيذه بزاف. طبعا كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر، وكنتمنى منكم المزيد من الدعم والتشجيعات ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم باش تعمل فائده. والى فيديو قادم ان شاء الله، والى اللقاء.